السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم اخوكم علي من قناة XX مستر علي رش او مستر علي. اللهم صل على سيدنا محمد. طبعا يعني بحلقة جديدة. طبعا هاي يعني لا حلقة استراتيجية لا اختلاء، هاي حلقة راح نهاجم هجمة سوا، وراح ان شاء الله اجيب سلسلة جديدة. راح نهجم هجمة على الماشي مشان ما هيك يعني بس كلام، يعني انه راح اجيب سلسلة جديدة، سلسلة اسألني اي شيء، اسئلة ان شاء الله بجاوبك عنها، برات العاب، جوات الالعاب، اي شيء يعني بدك يعني بتعرفوا عن يعني اي شيء، اي شيء، اي شيء يعني. المهم اول حلقة، يعني اول حلقة، يعني الحلقة الجاية راح تنزل، راح تكون على هاي السلسلة، سلسلة اسألني. طبعا اسئلة يعني، او اذا بدك يعني فيك تسألني انه على اسئلة Clash Clans او اي شيء بدك اياه يعني. فاذا فنبدا السلسلة من هلا. حطوا لي اسئلتكم تحت المقطع، تحت المقطع هذا يعني. الحلقة راح انزل سلسلة واجاوبكم عنها. طيب نزل archer. طبعا هاي الهجمة بس هيك على الماشي يعني، ما بدي اخلي هيك الحلقة يعني بايخة وقتها قصير وهيك يعني، هيك بس حكي انه لا، خلينا يعني هيك نهجم هجمة هيك سوا. بكب البرق، تعالوا نكب اللعينة هيك، والله بكبها. هاي يعني ما بسوي شي، بس هيك لعيونكم هيك بس يعني. لك انا شو مشان يعني ما بنزل archer؟ يا الله على الخبل، نزل يا حبيبي. Holy shit. والله لا اخذته، بدي اخذته. نزل. ماريكي ماتت، خلاص راح ياخذ ال archer. هاي بس هيك هجمة يعني، بعرف انها هجمة غبية يعني. ان شاء الله بيطلع لي واحد يقول لي هجمة غبية، بعرف ما بدي حدا يقول لي خالص. خلينا انسحب على الفاضي، ما بدي شيء، بس بدي اطلع. ايه وهيك وصلنا لنهاية الحلقة. برجع بذكر، حطوا لي اسئلتكم تحت بال comment عشان نبدأ الحلقة الجديدة، عشان نبدأ السلسلة الجديدة. وبس وصلنا لنهاية الحلقة. لا تحرمونا من like، لا تحرمونا من subscribe. كان معكم اخوكم علي، في امان الله.